أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه أعوذ بالله لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة هو الرحمن هو الرحيم هو الرحمن هو الرحيم هو الرحمن هو الرحيم اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة هو الرحمن هو الرحيم هو الملك هو القدوس هو السلام هو الجبار أعوذ بالله لا حول ولا قوة إلا بالله ربنا الله ربنا الله اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة هو الرحمن هو الرحيم هو الرحمن هو الرحيم هو الملك هو القدوس اللهم رب الناس اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة عالم الغيب والشهادة عالم الغيب والشهادة عالم الغيب والشهادة اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة هو الرحمن هو الرحيم اللهم إني أعهد إليك هذه الحياة الدنيا بأني أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك لا شريك لك لا شريك لك وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك فلا تكلني إلى نفسي فإنك إن تكلني إلى نفسي تقربني إلى الشر وتباعدني من الخير اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة عالم الغيب والشهادة أعوذ بكلمات الله من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعوذ بالله أعوذ بالله أعوذ بالله حاميم عين سين قاف كذلك يحيي إليك والذين من قبلك الله العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض وهو السميع يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا واحد يا واحد يا واحد يا أحد يا أحد يا صمد يا صمد واحد يا واحد يا وتر يا سلام برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان الله وبحمده ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون بسم الله الرحمن الرحيم نصر من الله وفتح قريب بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين بسم الله الرحمن الرحيم ربي أني مغلوب فانتصر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث بسم الله الرحمن الرحيم يا وهاب هب لي رزقا باسطا يا باسط بسم الله الرحمن الرحيم
ইয়া বাকিউ আনতাল বাকি ইয়া ইলাহি ইয়া ইলাহি ইয়া ইলাহি বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম আউযু বিল্লাহিল আযীম ওয়া বিওয়াজহিল কারীম ওয়া সুলতানিহিল কদীম মিনাশ শাইতানির রাজীম بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات بالعقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين يضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين